السلام عليكم حبايبي، عاملين ايه؟ وحشتوني كتير، يا رب تكونوا بخير. النهارده هنعمل مع بعض كده فيديو صغنن كده لذيذ. هندفي العصافير في الشتاء. ههتم بيهم ازاي في الشتاء قبل كل شيء. بس انا هشيل الدرج بتاعهم ده، علشان الدرج بتاعهم ده فيه بواقي اكل، وانا كنت جايبه لهم برسيم. البرسيم حلو جدا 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 ليهم في الشتاء، حلو قوي بصراحه. وهنضفه كده على الكتالي. اشيل بس المسقه. اشيل الحاجات دي كلها، بواقي الاكل كده، عشان انا فعلا بقالي شويه ماشي ما نضفتوش. ادي كده. اوكي. اقفل كويس. هعمل ايه بقى هنا يا حبايب قلبي؟ معايا هنا، معايا الاسترتش دي، البقره دي انا بجيبها طبعا للمطبخ، بس بدفيهم بيها في الشتاء. ازاي بعمل كده يا حبايب قلبي؟ بلفها، بحاول الفها على القفص كله، بحيث ان هي تدفيهم. اوعي قططي، القطط بقى معلش واقفين كده غلسين. ادي كده، احاول كده اجر كده من هنا للاخر. الاسترتش رخم ان هو بيلزق بسرعه. ادي كده، ادي كده. بصوا، احاول اعمل كده بحيث ان هو ايه، ما يدخلهمش هوا بالليل، لان طبعا انتوا عارفين ان انا حطاهم في البلكونه، فحرام ان انا ايه اسيبهم كده. هجيب المقص وارجع له حبايب قلبي. ورجعت، بصوا ادينا بحط الاسترتش كده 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 كده، واجيبه من تحت كده. اوكي. بحيث ان هو ما يدخلهمش هوا، بدل ما احط لهم اي حته وبتاع وكده. ويا حبايب قلبي برضو بيبردوا. وبرضو من الناحيه دي هنا كده، يا رب بس تكون الصوره واضحه. ادي كده هقص بقى هنا. ادي كده هقص كده، بحيث ان انا انزله برضو ايه من تحت البيت كده، تحت البياضه، عشان البياضه لو فيها بيض ولا حاجه ما تكسرش مني. ادي كده بقت تمام التمام من هنا. هعمل ايه تاني؟ انت بالطول كده، اخد الظهر. شايفين حبايبي الظهر؟ ادي كده بيتكسي كله معايا. اوكي. العصافير قلقانه طبعا، ما تقلقوش، ما تخافوش. ادي كده. بس دي احسن تدفئه بصراحه ربنا ليهم في الشتاء. ادي كده، بصوا كده بقى، ما فيش هوا يخش لهم، وايه وعارفه ان هم ايه متدفيين يعني بصراحه. من قدام بقى انا بسيب من قدام، انا ممكن احط حته صغيره كده من قدام هنا، بس انا لا، علشان اقدر افتح الباب كده وكده زي ما انتم شايفين. طبعا الباب بيتفتح كده، والعصافير دخلت هنا، هم بايضين فقاعدين جوه. ادي كده حبايب قلبي. وده فيديو النهارده، هو كان بسيط جدا وما فيهوش اي حاجه، بس انا حبيت اوريكم اللي عنده عصافير يدفي عصافيره ازاي، بحاجه بسيطه جدا اللي عندنا في البيت. ستريتش لاب، دوت بنعمل بيه الاكل والحاجات دي كلها، وبرده بدفي بيه العصافير. بصراحه ربنا بيبقى حلو جدا وامن، ومفيش اي حشره تخش لهم. غير كده كمان الهوا الايام دي، احنا في شهر داخلين على شهر واحد، كل سنه وانتم طيبين، يعني طوبه، يعني شتاء شتاء، فحرام هما مش هيستحملوا. اتمنى يكون الفيديو خفيف عليكم ويكون اعجبكم، واشكركم جدا لحسن مشاهدتكم. شكرا، السلام عليكم.